السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. Bon، العجينة المورقه ولا la pâte feuilletée اللي انا كما قال لك الواحد خسرت عليها دراهم وتعلمتها، وصفه المحلات. البنات انا حنعطيها لكم gratuit، جربوها وخدموا بها وطلبوا لي ربي. Bon البنات، هنايا عندنا الفرينة وعندنا مغرفه تاع ماكله bien bombée تاع ملح، ومغرف تاع ماكله، مغرف صغيرة تاع قهوة ملح bien bombée، ومغرف تاع ماكله سكر. نديروهم في شوية ماء البنات ونخلطو bien باش يذوب لنا داك السكر والملح. ما نديروهش في الفرينة باش ما تتقطعناش la pâte. نروحو نحكمو الفرينة bien sûr نغربلوها البنات. هنا عندي كيلو و 250 غرام، كيلو تاع فرينه ونص رطل كيما حنا نقولوا 250 غرام. شنو نروحو نديرو فيها؟ نروحو نديرو فيها 4 مغارف تاع الزيت كيما راكم تشوفوا، 4 مغارف تاع زيت هكا حتى لي يتشولوا كاع شوية، يبداو يسيلوا كيما حنا نقولوا يقطروا. هذه هي البنات. نحكموا في هاد la quantité تاع كيلو 250 غرام فرينه، رانا راح نديرو 500 غرام تاع دهان زبدة التوريق. هذه هي باينة راهي قدامكم وكاع الناس تعرف باللي la pâte feuilletée نديرو لازم فيها زبدة التوريق. انا نخدم بهاد النوعية وكل واحد واش متعود يخدم. نحكم من هذيك 500 غرام واحد 100 غرام هكا ولا morceau ونروح نرابيه البنات. نديرو ال morceau هذاك نديروه في العجينة، نرابو هنايا وش ساعة ساعة نرمدو هذاك ال morceau في الفرينة باش ما يترمد لنا، يترابى عفوا، ما يتعجنش كيما حنا نقولوا في la râpeuse تاعنا. نروحوا البنات في هذه المرحلة كيما حنا نقولوا نبسوها هاد الفرينه، نبسوها غاية بالزيت وهذاك الدهان حتى يدخل داك الدهان كاع و la couleur تاع الفرينة تبدل تولي رايحة للصفوريه كما راكم تشوفوا فيها كيما هكا. نروحو دروك نزيدو 2 مغارف ماكله خل. الخل علاه هنايا؟ غير باش يعطينا كيما حنا نقولوا المادة الحافظة la pâte feuilletée تاعنا. نديرو 2 مغارف تاع خل ويساعدنا في ال feuilletage من بعد، عنده زوج تاع الدورين كيما قال لك الواحد. والمكون السري اللي يخدموا به العجينة المورقه اصحاب المحلات وقاع تجي فيها هذاك le goût اللي هي عطر الزبده. عطر الزبدة هذاك ديري قريب هكا مغرف، كنتو تشوفوا هكا، يا اما مغرف تاع قهوة معمره يا اما نص مغرف كما راكم تشوفوا هكا تاع ماكله. ومن بعدها نروحو نصفوا هذاك الكاس اللي درنا فيه الملح والسكر ونلموا العجينة تاعنا. ما نلموها قاصحة تغبنا، ما نلموها طرية طرية بزاف. عينكم ميزانكم في الماء، روحوا به تدريجيا حتى تشوفوا الفرينة تاعكم خلاص كاع c'est-à-dire ولات عجينه شولا، نخلوها شوية قاصحة ما نجروهاش. راني وريت لكم هنا كاع التفاصيل البنات، كلشي راه واضح كلشي راه باين. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه، تخلوا لي رايكم في التعاليق. بالنسبة la préparation تاع ال feuilletage، هنا راني وريت لكم زوج تاع les méthodes. غبني شوية ال support parce que راني حاطه ال support هنايا وانا راني de côté وعندي شوية ضيق في الكوزينة البنات. طلبوا لي ربي ان شاء الله ربي يفرج عليا. كيما حنا نقولوا هنا de côté بنت شوية، معاكم عارفين العجينة المورقه اللي قلها شوية تاع الجهد، راكم عارفين وزعما راكم عارفين اللي قلها شوية تاع جبد هنا وجبد لهيه. المهم البنات اللي يكون راكو عارفين هاد الايامات النقاط تاع الاختبارات تاع الاولاد وان شاء الله كاع، نتمنى ان شاء الله كاع وليداتكم يكونوا خدموا ان شاء الله وينجحوا لكم وتشوفوهم في المراتب العليا والاولى ان شاء الله يا ربي، يكونوا صالحين في المجتمع. اللي ولدها جاب mauvaise note تنوض توجد ال pâte feuilletée وتبدا جبد عطية جبد عطية، تقلع كاع داك الغل تاع la note في la pâte feuilletée. نروحوا البنات، انا هنايا toujours نخدم ب3 كيلو، c'est-à-dire كل كيلو ونص رطل نخدمه 3 fois كيما حنا نقولوا، c'est-à-dire نخدم بثلاثة تاع رطل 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 دهان هكا باش نرفد على روحي. و toujours راكم عارفين باللي في نص رطل، في رطل عفوا، في الرطل تاع الدهان كيما هكا يدير لنا 2 كيلو وشوية. المهم البنات، حكمت la pâte تاعي الاولى ورقتها كاع كيما كانت، كاع هذيك la quantité تاعي تاع الفرينة اللي هي كيلو 250 غرام درت ورقتها هنا كاع فوق le plan de travail. Toujours saupoudrer الفرينة من تحت باش تتمشى لكم la pâte ما تلصق لكمش في le plan de travail. ومن بعديها حكمت هذيك la quantité اللي بقات لي، اللي قلعت منها غير morceau درتها في la pâte، حكمتها كيما حنا نقولوا بالخدمي، ما ربيتهاش في هاد المرحله، قطعتها رقيق رقيق شرائح كما راكم تشوفوا، درتها في الوسط وراني رايحة نبلع عليها les deux côtés. هنا حطيت لكم la pâte هنا غير بنت شوية هكا باش الواحد ما. تكون الصورة واضحة. وخلاص البنات استسمح معي، نقصت شعل نقصت في الفيديو خاطش بنت بزاف. المهم نتمنى ان شاء الله تكون الوصفة وصلتكم ان شاء الله والطريقة وصلتكم. البنات هنايا كي نبلعوا عليها toujours هاد الخطوة نديروها كيما حنا نقولوا نخبطوها كيما راكم تشوفوا هكا بالوراق باش la pâte تلصق مع الدهان، كيما حنا نقولوا الدهان ما يقعدش غير هكا في الوسط، ومن بعدها كي تجي تورقي يخرج لك. non ضربيها كيما هكا، منها تحاولي على روحك شوية كيما حنا نقولوا تتكسل لك la pâte، منها الدهان يلصق لك في الفرينة، يلصق لك في la pâte عفوا. ومن بعدها تسبودي الفرينة كما راكم تشوفوا، ونحكموا جهة العكس les deux côtés اللي منه ومنه مبلع، تحكمي جهة الطول وقعدي تورقي قد اللي تنجمي سيداتي، ورقيها غاية لاباس باش الدهن يدخل في بعضه. من بعدها اش نديرو؟ نحكموا les deux côtés هكا في الوسط، تعيني الوسط بعينيك، حكمي les deux côtés من بعد بلعيها على ربعه. حيه سهلة ماهله، عاودتها هكاك زوج خطرات وصارت معنا هكا واجدة كما راكم تشوفوا. toujours التوراق نورقوها على المحلول، ما نورقوش على المبلع. هنا راني راح نوري لكم la méthode الزوجة. الفرينة عفوا العجينة تاعي تاع كيلو 250 غرام قسمتها على زوج هكا عيني ميزاني. حكمت الاولى ورقتها، وحكمت الدهان تاعي تاني قسمتها على زوج هكا غير à peu près هكا على حسب عينك. وحكمت morceau الاول راكم تشوفوا هكا راني نرابي فيه في العجينة الاولى. انا هاد la méthode نخدمها بزاف، هاد la méthode تجيني شغل ساهله. وهنا وريتكم زوج مراحل، وعندنا واحد قرينا على واحد la pâte feuilletée واحدة اخرى فيها غير واحد المكون سري واحد اخر بسيط، ما بغيتش نكثر لكم هنا باش ما تجيكمش الفيديو طويل c'est-à-dire وريتكم غير هنا زوج مراحل. ان شاء الله لا قدني الوقت وكان من المكتوب راني رايحة نشارك معكم la méthode الثالثة والمكون السري اللي نزيدو في la pâte feuilletée. هذيك نخدمو بها beaucoup plus les sucrés، c'est-à-dire كيما هذيك الميلفاي، هذوك شت هذوك les tranches تاع اللي يكونوا فيهم اللي فيهم la crème pâtissière، هادوك هما البنات beaucoup plus sucré. من بعد نوريكم parce que باش ال feuilletage يطلع غاية بزاف. ان شاء الله لا قدني الوقت انا راح نديرها لكم في فيديو ان شاء الله لكتب ربي. bon هنايا حكمت الاولى درتها هكا genre rouleau كيما نخدموا ال pâtisserie تاعنا pâte هذيك roulée. ومن بعدها نعاود نحل تلفت لي، نعاودو نحلو العجينة الزوجة ونديرو المرحلة نفس المرحلة الاولى، ومن بعد نحكمو داك الحربوش الاول نديروه في الزوج نقعدو نلون. نتمنى ان شاء الله هنا الشرح كان واضح وكلش راه باين قدامكم واضح في الصورة. واستسمح هنا toujours في هاد ال côté بنت شوية. من بعدها نحكمو داك الحربوش toujours نضربوه كما قلت لكم، ونحكمو الطرف اللي في الاخر هكا بيدينا باش نحكمو genre de carré، ونديرو نفس المرحلة. حليها كاع قد اللي تنجمي، ضربيها على زوج تولي لك على، عاودي حليها وديريها على 4. هذيك هي البنات. ومجرد ما ديري هذه ال roulée هما هي اصلا ديري لك ال feuilletage روحها، ما تحكموش la pâte وتورقوها بزاف حتى تقلعوا لها كاع ال feuilletage تاعها. شوفوا هنا مقطع راح لي بنت فيه بزاف. المهم هنا كي قطعتها شوفوا ال feuilletage راه باين. وحكمت هكا انا نوزن برطل parce que انا هذه عندي commande، كاين اللي تبغي غير رطل، كاين اللي تبغي كيلو ورطل، كاين اللي تبغي 2 كيلو ورطل، كل وحده. وانا مهم نخدمها كرطوله كما حنا نقولوا. هذه راكم تشوفوا فيها في بوسه وحدها هي رطل. ومن بعديها تحكم يا اما هذوك les boîtes تاع en plastique ولا هاد les cartons ولا، لكن الاختيار سيداتي انت والزبونه تاعك. ومن بعديها تعاودي تبلعي la boîte تاع en plastique هذيك مع la pâte feuilletée toujours هكا بال papier، ولا عندك stickers هادو ديريهم الفوق. يلا حبيباتي.